نشرح لكم شويه ان بو دو كوا يساجي دو probabilité. ما ننساوش بان قلنا بان عندنا لي تيراج كاينين ثلاثه، كاين تيراج افيك ريميز، تيراج سون ريميز و تيراج سيمولتاني. دونك في اي تمرين كيما بغا يكون نوع ديالو كيكون عندنا ثلاثه بحال هادو، واحد في هاد الثلاثه تقدر تكون شي حاجه شي حاله خاصه غنشوفها من بعد. Alors, ملي كيكون عندي تيراج افيك remise كنوجد خصني ندير n على بويسونس p sans remise a n p ديما n عندي و p بريت عندي لتحت و p بريت. وملي كيكون عندي ان تيراج سيمولتاني ولا سيمولتانيمون كنديرو سي ان بي سي لتحت جي والفوق لي بريت. هاد ا ان بي و سي ان بي دونك هاد ا ان بي كنخدموها بالكالكيلاتريس بلا توش ان بي ار، و سي ان بي كنخدموها بالكالكيلاتريس بلا توش ان سي ار. ديما كنبداو بالعدد الكبير هو الاول. الوغ بروبابيليتي كتكون عندنا اون اكسبيريونس الياتوار. ملي كتكون عندنا اون اكسبيريونس الياتوار اول حاجه كيخصنا نديرو نحسبو كاردينال ديال اوميغا. واش غنستعملو ان على بيسونس بي ولا ان بي ولا سي ان بي ولا غنستعملو شي حاجه اخرى. شي حاجه اخرى بحال داك التمرين اللي درنا ديك الخطره اللي كان فيه جوج صنادق مثلا، واحد الصندوق فيه صندوق يو 1 واحد الصندوق يو 2 في الفيديو كونفيرونس كنا درنا ديك الخطره. بحال دابا تصور انا عندي مثلا بحال كان عندي هكا وعندي مثلا بلونش نوار روج، كنجبد مثلا دو بول سيمultanément de U1, alors c'est mon centre U1, et je tire une boule de U2. Donc l'expérience فيها كنجبدو جوج كواري من هنا وكره من هنا. هنا كاردينال ديال اوميغا، ملي غنبغي نحسب كاردينال ديال اوميغا غنكتب كاردينال ديال اوميغا فيه دو اكسبيريونس بحال مجموعين في وحده وكنديرو دو شوز. مي بور كونستيتوي ان ايفينمون واحد الحل من هاد لي ريزولتا on a besoin d'une conjonction. Donc كنجبدو جوج من هنا وحده من هنا. جوج من هنا دونك غنديرو سي 5 جوج باسكو اون تير دو بول سيمultanément de l'ion U1 et une boule de l'ion U2. يعني كنجبدو جوج من U1 et une de U2 غنحسبوها غنلقاو 10 في 3 هي 30. دونك هنا هاد الكاردينات اوميغا شفتو شويه مركب. Alors, une fois que nous avons une expérience aléatoire, toute partie de oméga, oméga c'est l'ensemble des résultats possibles qui s'appelle l'univers. Donc l'univers, العالم ديالنا فاش كنخدمو ملي كتكون عندنا اكسبيريونس الياتوار، بحال مثلا خديت انا هاد الستيلوات وغناخذ منهم ثلاثه ستيلوات، عندي ان univers دو بوسيبيليتي تو لي كا بوسيبل كنسموه اوميغا. الكاردينال ديالو كنحسبوه من بعد شنو هما لي زيفينمون. لي بارتي دو اوميغا سي سكون ابل دي زيفينمون، حدث بالعربيه. Alors un événement c'est toute partie de oméga. مثلا انا كنجبد ثلاثه ستيل هنا، قال لي شي واحد بغيتك تجبدهم ثلاثه زرقين ولا كحلين باغ اكزومبل. الوغ ثلاثه كحلين غادي ناخذ هاد ثلاثه هما كاينين ثلاثه كحلين، هذا كيتسمى ان ايفينمون. قال لي شي واحد حتى واحد ما يكون كحل، نقدر ناخذ مثلا هذا دونك حتى واحد ما كحل. دو اوميغا كيتسمى ان ايفينمون. دونك ملي كتكون عندنا اون اكسبيريونس الياتوار، شاك اكزيرسيس دو بروبابيليتي فيه اون اكسبيريونس الياتوار، شي حاجه كنجبدو ولا كنحطو كنلقاو اوميغا لونيفير، ثم توت بارتي دو اوميغا كيتسماو دي زيفينمون. هاد لي زيفينمون كنديرو عليهم دي زوبيراسيون. لوبيراسيون الاولى هو لا نيغاسيون ابار. شنو هي هاد ابار؟ سي لو كونترير دو ا. بحال شي واحد قال لي باغ اكزومبل بغيت ستيلوات يكونوا من نفس اللون، سا سي ان ايفينمون ا من نفس اللون، غنجبد لي انا هادو غنقول لي هذا نو سي لو كونترير، هذا داخل في لي كونترير. دونك لو كونترير هو le contraire d'un événement, c'est réaliser l'axe ديالو. Puis عندنا l'union. هاد union وكاينه l'intersection. Ce sont deux opérations sur les ensembles. Alors l'union راه هي او، وهاد ان بحال هكا l'intersection سي اي. دونك ملي كنقولوا ا union بي كتعني ا و بي، و ا انتر بي كتعني ا اي بي. دونك عندي يو كتقرا union، وهاد هادي كتقرا انترسيكسيون. دونك هادي سي لانترسيكسيون بالعربيه التقاطع. الوغ بي دو ا اونيون بي عندها واحد لا فورمول، هادي ما كتناقش. ملي كنشوفو اونيون او عندنا واحد لا فورمول كتقول لنا بي دو ا اونيون بي تيكالا بي دو ا بلس بي دو بي موان بي دو ا انتر بي. الانترسيكسيون لا، الانترسيكسيون كنثبتو فيها مزيان. ملي كنبغيو نحسبو بي دو ا انتر بي كنديروها في ثلاثه المراحل. كنكتبو شكون ا اي بي، نثبتو شويه، نفهموها، نديرو لو بلان لا كونجيكتور. هذا كندير واحد القليب هنا باش نقول لك 7 كتاب وتمعين شي شويه، عاد من بعد كنحسبو. غنشوفو في ان اكزومبل تو تالر.
Alors, ça, c'est les opérations sur les événements اللي عندي A bar, A union B, A inter B. وما ننساوش بانه الا كانت عندنا ان اسباس ديكوي بروبابيليتي. شنو هو ان اسباس ديكوي بروبابيليتي؟ ملي كيقول لكم لي بول انديسيرنابل توشي، ملي كتكون الامور عاديه بحال دابا ملي كنرمي انا اون بياس دو موني. الا كنرمي اون بياس دو موني باش نشدو هادي، الا كنرمي اون بياس دو موني، ملي كنرميها عندي جوج ديال لي ريزولتا بوسيبل. تقدر طيح على بيل او على فاس، مثلا فاس ديال هادي وبيل هادي. دونك عندنا كنقولوا لا بروبابيليتي دو بيل سي ان دومي، لا بروبابيليتي دو فاس سي ان دومي، يعني سون ايكوي بروبابل. في الحاله ديال ايكوي بروبابيليتي، لا بروبابيليتي دان ايفينمون ا كتكون اللي تيغال كاردينال ديال ا سور كاردينال ديال اوميغا. هي كنخدموا بها بزاف، 99% كتكون عندنا هاد الحاله. ونذكر ايضا بانه ملي تكون عندكم او موان ان، يعني ان ايفينمون ا سميتو او موان ان، كتفكروا في لو كونتير ديالو اللي كنا قلنا ديك الخطره في فيزيو كونفيرونس. كتحسبوا بي دو ا بار، و بي دو ا هي 1 موان بي دو ا بار. دونك بي دو ا il est égal à 1 moins بي دو ا بار. حاجه اخرى ثاني جديده بالنسبه لنا، جديده، كاين لو كونديسيونمون لانديبوندونس. اش كتعني هذا الكونديسيونمون اي لانديبوندونس؟ Alors, le conditionnement, واحد الحاجه جديده عندنا في البرودوي، كيقول لك calculer la probabilité de A sachant B. غنشرحوها مثلا في واحد ليكزومبل. نقولوا باغ اكزومبل اش هي هاد A انتر B، ولا A sachant B. مثلا واحد التلميذ كيخرج مع 7 الصباح من دارهم، كيقدر يشد الطوبيس ولا يجي مثلا على رجليه ابي مثلا. فوالا ملي كيجي كيوصل للمدرسه، واش غادي يدخل il va entrer ولا ما غاديش يدخل يمشي يدير الصدوره في لا مارينا؟ فوالا كنهضروا على حاله عامه. الوغ هاد بي دو ا ساشون بي هو ملي كنسولوك مثلا في هاد اللحظه، كنقول لك شناهي لا بروبابيليتي باش يدخل ساشون بانه جا في الطوبيس. كنسولك على هنا، اتونسيون راه ماشي هي اي، هادي سميتها بروبابيليتي كي فا اونتري اون كلاس ساشون جا في الطوبيس. اما ديك اي هي هادشي كله كاين لا بروبابيليتي يجي في الطوبيس ويدخل يقرا. دونك هنا كاين لا بروبابيليتي كي فيان اون بوس اي كي لونتر ترافايي. دونك هادي فيها جوج كتسمى اي. اما هاد ساشون كتكون غير في واحد اللحظه كتسمى لا بروبابيليتي كونديسيونيل. اشنا هي لا بروبابيليتي كي لونتر افيك لا كونديسيون كي لي فونو اون بوس. هذه جديده بالنسبه لينا. ملي كتكون عندنا كيقول لنا كالكولي لا بروبابيليتي دو ا، باسكو كيكون واحد ليفينمون ا ساشون بي، عندها واحد لا فورمول ديالها. لا فورمول ديالها هي سا سونوت بي دو ا ساشون بي، بروبابيليتي دو ا ساشون كيكون تحت بي سي تيغال ا بي دو ا انتر بي سور بي دو بي. دونك هذه هي لا فورمول ديالها، كتخدم بهاد لا فورمول هادي. كنشوفوا الكيستيون نفهموها. ثم عندنا واحد القاعده اخرى، شنو هما deux événements indépendants. On dit que deux événements sont indépendants. إلا كانت P de A inter B est égal à P de A fois P de B. هذه راه كتكون غير حالة خاصة. ولا إلا كانت P de A sachant B est égal à P de A، يعني B ما عنده حتى شي تأثير على A. ولا P de B sachant A est égal à P de B. هادو بثلاثة بهم كيعنيو événements indépendants. الوغ من هاد لا فورمول ايضا كنجبدو واحد لا فورمول اخرى بي دو ا انتر بي. عندنا هنا اوتر فاصون باش نحسبوها، il est égal à P de A sachant B fois P de B مثلا. جبدتها من هادي. و il est égal aussi à P de B sachant A fois P de A. Voilà deux formules pour calculer هاد P de B sachant A. غنشوف واحد ليكزومبل باش نشرح هاد المسائل. غناخد واحد ليكزومبل. ليكزومبل هو هذا. خديت اسيدي عندنا واحد الصنيديق فيه ثلاثة كواري بايدين بي 0 بي 0 بي 1 ان 1 ان 1. جو تير دو بول سيمولتانيمون. غنطلب لك هنا كاردينال ديال اوميغا. ا واحد ليفينمون اوبتونير دو بول دو ميم كولور. بي دو بول كي بورت لو نيميرو 0. بغينا نحسبو بي دو انتر بي، بي دو انيون بي، وهاد لا بروبابيليتي غنقطع نخليكم تفكروا نعاود ندير فيها اي اوتر فيديو. Tout à l'heure عندنا هاد لا كيس فيها هاد لي بول. جو تير دو بول سيمولتانيمون. دونك كاردينال ديال اوميغا، كاردينال ديال اوميغا عندي هنا هو سي 5 جوج. كنحسبها بالكالكيلاتريس. كندير اسيدي 5 ان سي ار جوج وكتخرج هي 10. دونك هي 10. ا اوبتونير دو بول دو ميم كولور. اول حاجه كيخصني نديرها نفسر شنو هو ا. دونك دو بول دو ميم كولور. دونك غناخذ بلون بلون وجوج نوار هما اللي عندي. دونك غادي نحسب كاردينال ديال ا. جوج بلون من دوك لي 3، جوج نوار من دوك لي 2.
ثقوا بيا غنلقى هنايا 3 زائد 1 هي 4. دونك بي دو ا غتكون كاردينال دو ا سور كاردينال ديال اوميغا. شحال؟ 4 على 10 اللي هي 2 على 5. B. Deux boules qui portent le même numéro. Donc, انا دابا تبدلات ما بقيتش كنشوف الالوان غنشوف لي نيميرو. الوغ ملي غنشوف لي نيميرو غنقول انا في بي خصني نجبد نيميرو 0 0 و 1 1. فوالا. دونك كاردينال دو بي شكونو؟ 0 0 شحال عندي من زيروات؟ عندي جوج. دونك غنجبد جوج من هادوك جوج. شحال عندي من 1؟ عندي 3. دونك سي 3 جوج. وحتى هنا غنلقى 4 بالحساب بالكالكيلاتريس. دونك بي دو بي هي كاردينال دو بي سور كاردينال ديال اوميغا. كاردينال ديال بي حسبتها بالكالكيلاتريس لقيت 1 زائد 3 4 4 على 10 اللي هي 2 على 5. فوالا. دابا طلبوا لي بي دو ان انتر بي. اول حاجه غادي نديرها باش نحسب بي دو ان انتر بي نكتب شكونو ان انتر بي. دو بول de même couleur et de même numéro. دابا انا كتبتها كنفكر نشوف بغيت انا جوج ديال الكواري فيهم لو ميم نيميرو اي لا ميم كولور. دونك نقدر نجبد بي 0 بي 0. ما نقدرش نجبد بي 1 بي 1 حيت عندي وحده وكندير ان تيغاج سيمولتاني و ان 1 ان 1. هادشي اللي عندي. دابا انا كتبتها فهمتها وغنحسب اللي قلت لكم قبيله بوغ كالكولي ان بي دو ان انتر بي. كتبها دير اون كونجيكتور ها هي فين هي ومن بعد جو كالكول. دونك جو ليكري كنفكر فيها نعطي واحد الفرضيه شنو يخرج ليا ومن بعد كنحسب. الوغ شنو هو كاردينال ديال ان انتر بي؟ دو بول كي بورت 0 0 بلونش 0 0 بي 0 0. دونك عندي جوج بغيت جوج و جوج بغيت جوج كتخرج ليا 1 بلس 1 هي 2. Donc P de A inter B, c'est cardinal de A inter B sur cardinal de oméga. C'est-à-dire جوج على 10 1 على 5. Voilà. من بعد طلبوا لي بي دو انيون بي. انا ما كنفكرش. بي دو انيون بي عندها واحد لا فورمول. بي دو انيون بي تيغال بي دو ا بلس بي دو بي موان بي دو ا انتر بي. دونك كتشوف بان ما نقدرش نحسب هنا بي دو ا يونيون بي الا ما كنعرفش شحال كتسوى بي دو ا انتر بي. الوغ شحال خرجت ليا بي دو ا؟ خرجت ليا 2 على 5. بي دو بي 2 على 5 و بي دو ا انتر بي 1 على 5 كتبقى ليا 3 على 5. انا حسبتها. فوالا. من بعد غنجي لا كيسيون اللي كاينه هنايا. لا كيسيون اللي كاينه عندي هنايا لتحت. الوغ جي اون اوتر كيسيون كتقول ليا calculer la probabilité d'obtenir deux boules de même couleur sachant qu'ils portent le même numéro. هنا غير كنثبت هاد البروبابيليتي كونديسيونال راه ساهله. كنجي كنلقى في هاد السؤال دابا نسميه السؤال 3. المهم دونك عندي هنايا probabilité. داك اش كاين قدام بروبا؟ obtenir même couleur. كنكتب شويه كنقص لي مو باش نختصر. sachant le même numéro. وكنتامل باسكو هادشي كيكون عندي ماشي كندير كلشي ما عندي. probabilité même couleur. شكون هاد même couleur عندي؟ même couleur كان سميتو ا. فوالا. sachant même numéro. شكون même numéro؟ كان سميتو بي عندي في ليكزيرسيس. دونك انا بغيت نحسب بي دو ا هادي اللي قدام probabilité هو اللي غيكون الفوق. sachant بي اش كتقول لا فورمول؟ كتقول ليا P de A sachant B, c'est P de A inter B sur P de B. Donc, c'est égal P de A inter B sur P de B. P de A inter B حسبتها هي 1 على 5. P de B كانت حسبتها قبيله خرجت ليا 2 على 5 وغتعطيني 1 على 2. دونك P de A sachant B خرجت ليا 1 على 2. دونك هنا كيخصني اول حاجه نكتب مزيان شنو عندي يعني نعرف شكون اللي سابق و تري امبورطون شكون اللي كاين قدام لو مو بروبابيليتي. نقدر نزيد واحد السؤال. اسكو A et B sont indépendants.
سؤال دزتو. شحال خرجت ليا بي دو ا ساشون بي؟ خرجت ليا واحد على جوج. واش كتساوي بي دو ا؟ حيت باش يكونوا دو زيليمون انديبوندون، الا كانت مثلا بي دو ا ساشون بي هي بي دو ا، ولا بي دو بي ساشون ا هي بي دو بي، يعني داك واحد الحدث ما كيأثرش على الاخر، يا با دانفلونس دو لان سور لوتر. شحال هي بي دو ا عندي انا؟ بي دو ا خرج ليا هي جوج على خمسة. دونك كنلقى ماشي بحال بحال، دونك ا اي بي ne sont pas indépendants. عندنا واحد l'urne qui contient 10 boules, 5 blanches هما لي نيميرو et 5 noirs فيهم N1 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 N2. عندكم ليكزارسيس في كلاس روم. ليفينمون ا، دونك هنا بريمير شوز كي خصني نديرها بطبيعه الحال ملي تكون عندي بحال هكا سيتياسيون، غنمشي نحسب انا كاردينال ديال اوميغا نحطو قدامي. دونك كاردينال ديال اوميغا، شحال هو كاردينال ديال اوميغا هنايا؟ هو كنجبد اون تيغ اوازار 3 جوتون، دونك سي 10 3. سي 10 3 كنحسبها بالكالكيلاتريس، دونك 10 شيفت طاق 3 كتعطيني 120. دونك كاردينال ديال اوميغا هو 120، دونك انا حاط كاردينال ديال اوميغا هو الاول. A, 3 jetons sont de même couleur. Donc, أنا فهمت 3 jetons de même couleur. Donc, غنجبد blanc, blanc, blanc ou noir, noir, noir. لاحظ بأن ما كنديرش لو نيميرو، حيت دابا السؤال فيه لي كولور. Donc, je m'en fous du numéro. Donc, cardinal de A, 3 بيضين c'est 5 3. Ou bien 3 noirs, ou c'est plus 3 noirs, c'est 5 3. غنحسب هادي وهادي تيقوا بيا غتعطيني 10 زائد 10 هي 20. دونك بي دو ا سا va être cardinal ديال ا sur cardinal ديال اوميغا، ça me donnera 20 sur 120. Ça me fait un sixième. بالكالكيلاتريس حسبتها. بون هذا ليفينمون. ليفينمون بي كيقول لي لي بول دو ميم باريتي، سيتادير يا اما يكونوا كلهم بير ولا امبير. هنايا ما كيهضرش لي على اللون، كيهضر لي على الرقم. دونك كونت il me parle numéro جو مون فو دو كولور. دونك انا بالنسبه لي لا كيس فيها دي نيميرو في بي، وهنا في لا كيس فيها دي كولور باسكو لا كيسيون كونسيرن دي كولور. دونك انا جو بو تيري 1 1 1 c'est-à-dire tous pair impair ou bien tous pair 2 2 2. Voilà, خصهم يكونوا de la même parité, soit impair ou pair. Donc cardinal de B. شحال كاينه من ان؟ كاينه 1 2 3 4 5 6. دونك سي 6 3. شحال كاينه من 2؟ بطبيعه الحال تكون 4، سي 4 3. غادي نحسبها، غندير مثلا 6 طاق ان سي 3 طاق غتعطيني 20. هنا غتخرج لي 4 غتعطيني 24. دونك بي دو بي سي كاردينال دو بي سور كاردينال دو اوميغا، سي 24 sur 120. 24 sur 120, t'atteins 1 5. Voilà, j'ai trouvé le résultat demandé. Et puis, on me demande de calculer P de A inter B. Donc, c'est P de A inter B. Had P de A inter B, qui est comme le résumé, ben P de A inter B, qui est ثلاثة ديال les étapes. كنحاول نكتبها نفهمها عاد نحسبها ندير une conjecture. Donc, ce que je vais essayer de faire, غنكتبها. شكون هاد A inter B. Donc, A, même couleur, et même parité. يعني يكونوا de la même parité. دونك انا نفكر نقول واه بغيتي دابا ثلاثه الكوار يكونوا de la même couleur يكونوا de même parité. الوغ واش نقدر نجبد بي 1 بي 1 بي 1؟ لا، حيت عندي غير جوج بي 1. مي نقدر نجبد بي 2 بي 2 بي 2 مزيان، هما de même couleur même parité. او واش نقدر نجبد ان 2 ان 2؟ لا، نقدر نجبد ان 1 ان 1 ان 1. Voilà. Donc j'ai obtenu des couleurs, des boules de même couleur et de même parité parce que l'intersection c'est une conjonction. Donc هنا كتبتها فهمتها عطيت لا كونجونكتور وغنحسب دابا بي دو انتر بي. هاد الانترسيكسيون كتكونش فيها شويه تشد الليل. شحال عندي من كره فيها بي 2 ils sont 3 les B2 3 بغيت 3. و شحال عندي كره ان 1 ils sont 4 وبغيت 3. سي 3 3 تيقوا بيا كتساوي 1 وهنا كتساوي 4 كتبقى لي 5. دونك بي دو ا انتر بي هذا راه كاردينال دو ا انتر بي باردون هذا كاردينال. دونك يساوي كاردينال ديال ا انتر بي سور كاردينال ديال اوميغا.
5 sur 120 اللي كانت عندي قبيله عطاتني بالكالكيلاتريس 1 sur 24 c'est ce qui est demandé. Voilà. Donc كيجيني واحد السؤال 2 كيقول لي ديدوير. انا قلت لكم في لو ريزومي تو تالور هاد ا انتر بي كنفكروا اما ا يونيون بي عندنا لا فورمول كنحطوا اون فورمول ديريكت يعني كنجيو عندنا واحد لا فورمول ديريكت. لي زيكزيرس كنخدم معكم راه زيكزيرس دو باك هادو كلهم سي دي تيب باك. الوغ ملي غنبغي نحسب بي دو ا يونيون بي ما كنفكرش عندي واحد لا فورمول غنطبقها سي بي دو ا بلس بي دو بي موان بي دو ا انتر بي. شكون هو بي دو ا؟ بي دو ا هو 1 على 6 بي دو بي 1 على 5 moins 1 sur 24. Je vais essayer de réduire au même dénominateur. Le même dénominateur ici, غادي يكون عندي 6 25 غادي تعطيني 120. دونك غادي ندير 120 وندير هنا 120 وندير هنا 120. دونك شكون 120 ديالي هنا كاين 20 وهنا 24 وهنا 5 يعني عاود رجعت للأولين فهمتي. دونك كان عندي 44 ناقص 5 صافي كومبيان 44 ناقص 5 صافي 39 sur 120 غنقسم على 3 غتعطيني 13 على 40 وهو لو ريزولتا اللي بغا. دونك انا درت لا بروميير بارتي دونك فيها 1 و 2. الوغ اش كيقول لي واحد السؤال اخر كيجي كيقول لي هذيك ساشون كو اللي تكلمت عليها في لا فيديو اللي سيفت لكم قبيله. الوغ هاد ساشون كو كنجي كنقراها 3 sachant que les 3 jetons tirés sont de même couleur. Donc, sachant, même couleur. كنكتب شويه bref باش ما يكونش عندي بزاف ديال l'espace. Déterminer, proba, obtenir 3 numéros de même parité. Proba, même parité. Voilà. Sachant même couleur, déterminer probabilité, même parité. بغيت نشدها نكتبها بواحد الطريقه اخرى. كتعرفوا حنا في اللغه الفرنسيه ملي كيقول لي شي واحد quelle est la probabilité qu'il pleut sachant qu'il y a du nuage. Donc pluie sachant nuage مثلا يسولني بحال هكا راه بحال قال لي probabilité de pluie sachant nuage بحال قال لي sachant nuage quelle est la probabilité qu'il pleut بحال بحال يعني ساشون تكون في الاول ولا في الوسط تقدر نبدلها. انا سي سكو جو في فير باش نبقى في الاطار ديال الملخص ديالي. غنجي نقول لك هنا دابا هذا السؤال قال لي probabilité de même parité sachant même couleur. وكي كصيفط لكم فيديو تو تالور بحال بحال يعني ان هادو ماشي غنقلب خصو يكونوا عندي probabilité même parité. شنو هي ميم باريتي؟ هي بي. sachant même couleur شنو هي ميم كولور؟ هي ا. في ليكزارسيس كانت عندي ا بي. دونك حنا بغينا نحسبوا دابا probabilité كنحطوا الفوق اللي قدام بروبا بي sachant كنحطوه لتحت sachant même couleur راه هو ا sachant ا. Eh bien, la formule ديال P de B sachant A, P de B sachant A, هنا كاينه P de A sachant B، بقى P de B sachant A، هذا التحتاني كيبقى دائما هذا اللي لتحت هو اللي غيكون هنا لتحت. دونك غادي تكون عندي هي P de B inter A sur P de A. B inter A حسبته راه هو انتر بي راه بحال B inter A بحال انتر بي حسبته هو 1 sur 24 و P de A تا هو حسبته 1 sixième وكتبقى ليا 6 sur 24 6 sur 24 هي 1 quart. Donc هذيك la question 3 خرجت لي 1 quart. Il a fallu que je la lis doucement que j'essaie de la reformuler autrement باش تكون ديك ساشون الوسط وباش نكون في الاطار ديالها. دونك تو تالور غادي نرجع معكم فاريابل فيها هاد الحاجه اللي سميتها لا فاريابل الياتوار غيال. نفسر لكم شنو هي لا فاريابل الياتوار غيال. انت مثلا ملي كتكون عندك مثلا تصور عندك مثلا واحد ليون فيها الارقام مثلا 1 1 2 2 3 مثلا نديرو واحد اخر كتجبد الجكواري من الكيس كتجبد دو تير دو بول. واحد السيد كيشوف مثلا لا سوم دي نومبر كنسميو اون فاريابل الياتوار نقولو اكس لا فاريابل الياتوار ريال كي كونت لا سوم دي نيميرو tirés, qui sont tirés. Alors, la somme des numéros qui sont tirés.
الوغ هنا ملي انت كتجبد الشكواري شحال تقدر تكون هذيك لا سوم ديال لي نيميرو. هاد لي السوم كنفكروا كنقولوا كنجبدوا الشكواري يقدر يكون عندنا واحد واحد، غنقولوا تقدر تكون عندنا جوج يعني نجبدوا واحد واحد. تقدر تكون عندنا ثلاثة يعني نجبدوا واحد جوج. تقدر تكون عندنا ربعة يعني اش نجبدوا جوج جوج و ثلاثة واحد. تقدر تكون عندنا خمسة اش نجبدوا جوج ثلاثة. هادشي اللي كيمكن. هادو دابا اوليو باش نقول بغيت واحد واحد غنقول بغيت اكس تيكال 2. بغيت اكس تيكال 3 يعني بغيت نجبد رقم واحد اي رقم جوج. أربعة نجبد جوج جوج ثلاثة واحد. خمسة نجبد جوج ثلاثة. كيتسماو لي فاريابل الياتوار. هو في الحقيقة سي لا ميم شوز غير ليفينمون اوليو باش يتسمى باغ اون فراز كيولي كيتسمى باغ ان نيميرو. داكشي اش كتسمى فاريابل الياتوار مي ريال سي ان نومبر اي ترادوي باغ ان نومبر. في ليكزيرسيس ديالنا قالوا لينا x la variable aléatoire égale au nombre de jetons tirés qui portent le numéro 2. يعني غنحسبوا شحال غنجبدوا من رقم جوج. حنا راه كنجبدوا ثلاثه الكواري، شحال يقدر يكون فيهم من رقم جوج؟ الو شحال يقدر يكون فيهم من رقم جوج؟ حنا عندنا الكواري اللي عندنا 1 4 ديال الكواري فيهم رقم واحد، جوج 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 4 فيهم جوج، فوالا. دونك عندنا واحد جوج ثلاثة 4 6 فيهم رقم واحد، باردون، فوالا، وربع فيهم جوج. كنجبدوا جوج كواري. شحال يقدر يكون عندنا من رقم جوج في هاد ثلاثه الكواري؟ كنجبدوا ثلاثه الكواري، شحال يقدر يكون من رقم جوج؟ يقدر يكون حتى واحد فيه رقم جوج. يعني اش غنجبدوا جوج بار جوج بار جوج بار، يعني زيرو كره تحميو رقم جوج. اكس تيكال 1 يعني غنجبدوا واحد الكره فيها رقم جوج وجوج كواري ما فيهمش رقم جوج. اكس تيكال 2 يعني غنجبدوا جوج كواري فيهم رقم جوج وكره ما فيهاش رقم جوج. اكس تيكال 3 يعني غنجبدوا ثلاثه كواري فيهم رقم جوج. وكنكتبوا بان اكس اوميغا يعني لي فالور بريز بار اكس سون 0 1 2 3. دونك هذا هو السؤال الاول. montrer que les valeurs possibles de x sont 0 1 2 3. oui 0 1 2 3. montrer هي tu traduis هذيك 0 تفسرها تقول ايكيفو ايكيفو ايكيفو. فهمتي توا شنو هي وتكتب اكس اوميغا. الوغ من بعد كيجيني واحد السؤال كيقول لي مونطري كو بي دو اكس تيكال 1 تيكال 1 دومي. شنو بي دو اكس تيكال 1؟ يعني اون بول كي بورت لو نيميرو 2. دونك غنجبد 2 بار 2 بار. Alors, une boule qui porte le numéro 2 parmi les 4, parce qu'il y en a 4. Donc, c'est 4, 1, une boule qui porte le numéro 2, et deux boules qui ne portent pas le numéro 2. Les boules qui ne portent pas le numéro 2, ils portent le numéro 1, ils sont 6. Sur toujours oméga ديالي كان هو 120. وكنشد الكالكيلاتريس ديالي نحسب هاد السي 4 1 6 2. دونك سي 6 2 كتعطيني 15. سي 4 1 تعطيني 4. دونك 4 في 15 على 120. 4 في 15 دونك كتعطيني 60 على 120 اللي هي 1 دومي. فوالا جي مونطري كو بي دو اكس تيكال 1 سي 1 دومي. بي دو اكس تيكال 2 يعني غنجبد جوج كواري فيهم رقم جوج وكره ما فيهاش رقم جوج. باسكو اكس تيكال 2 ça veut dire je tire يعني obtenir le nombre de jetons qui portent le numéro 2 sont 2. Donc 2 jetons qui portent le numéro 2, un jeton qui porte pas le numéro 2. J'ai combien de jetons qui portent le numéro 2? Ils sont 4. J'en veux 2. Ou le troisième يكون من هذوك 6 اللي ما فيهمش النيميرو 2 sur 120. كنحسب دونك هذه غتعطيني 6 6 36 sur 120. 36 sur 120 غنحسب 36 divisé par 120. 36 sur 120 غتعطيني 3 ديزيام. دونك هادشي اللي بغاو انا لقيته. فوالا. الوغ هادي دابا حيت طلبوا لي هاد بي دو اكس تيكال 1 بي دو اكس تيكال 2. في الاخر جاوني في السؤال الثالث قال لي ديتيرميني لا لوا دو بروبابيليتي. لا لوا دو بروبابيليتي دون فاريابل الياتوار اكس هو تعطيني لا بروبابيليتي دو توت لي فالور كو بو بروندر اكس. حيت قلت انا 0 1 2 3 خصني نحسب ديال 0 ديال 1 وديال 2 ديال 3. الوغ دونك غنحسبهم. الوغ ديال 0 ما حسبتهاش دونك غنحسبها دابا. يعني حتى وحده ما فيها رقم جوج. aucune boule qui porte le numéro 2. C'est-à-dire c'est 3 sur 120 اللي هو كاردينال ديال اوميغا. الوغ سي 3 غنعاود نحسبها. سي 3 غتعطيني 20 sur 120. 20 sur 120 هي 2 طن هي 1 سيزيام. حسبتها شويه. الوغ بقات لي اكس تيغال ا 3 ما حسبناهاش حيت كسبنا 1 2 دونك 3. يعني 3 بول كي بورت لو نيميرو 2. Donc, c'est 4, 3, les boules qui portent le numéro 2 sont 4.
sur 120 هي 4 sur 120 إلا اختزلتها غنلقاه 1 على 30. Voilà. Donc, أنا حسبت toutes les probabilités. هاد لو مو la loi de probabilité qui خصني نحسب toutes les valeurs ونديرهم في un tableau. Le tableau جدو. Donc, les valeurs possibles de ma variable aléatoire sont 0, 1, 2, 3. شحال خرج ليا في الأول؟ خرجت ليا 1 demi. غنكتبها نكتبها بالميم دونيميناتور الله يرضي عليكم. دونك هي 60 على 120 الاولى. P de x est égal à 0 pardon هي 20 sur 120 20 sur 120. x est égal à 1 كانت عندي 60 sur 120. x est égal à 2 خرجت ليا 36 sur 120. x est égal à 3 خرجت ليا 4 sur 120. علاش خليتهم بالميم دينوميناتور هنايا؟ باش ملي نبغي نجمع يعني ساهل الجميع. غنقول لك 20 و60 80 و40 120 دونك لا سوم خصها تخرج ليا تيكال. كنتسمى دابا درت لا لوا دو بروبابيليتي هي اللي كنعطي في هذا لو طابلو. مي انا راه نقدر نخليهم هكا نقدر نحطهم بطريقه يعني سامبليفي نرجع كما كانوا سامبليفي تو تالور. دونك هنا 1 سيزيام يعني نختزل. هنايا سي 1 دومي هنا سي 3 ديزيام وهنايا كانت 1 سير 30 نقدر نحطهم هكا ونحطهم هكا. المهم لا سوم خصها تكون ايتيكال. دونك غنزيد واحد السؤال ما كاينش. واحد السؤال كيقول لي مثلا كالكولي ليسبيرونس mathématique de x. شنو هي ليسبيرونس ماتيماتيك؟ ليسبيرونس ماتيماتيك هي اللي كتسمى في الاستاتيستيك كتسمى المعدل الحسابي. راه قريتو المعدل الحسابي في شي عصور غابره. دونك ولا موين اريثميتيك. دونك ليسبيرونس كنرمزو لها بالرمز او اكس اسبيرونس دو اكس. كنديرو هذا في هذا بلوس هذا في هذا. شتي درتهم دابا بالطريقه المختزله باش يجي لي ساهل شويه الحساب. مي نقدر نخليهم على 120 3 ديزيام بلوس 3 فوا 1 سير 30. كنحسب كتعطيني 1 دومي بلوس 3 سانكيام بلوس 1 ديزيام. غنحسبها انا دابا شويه بالزربه. المهم غندير على 10 ندير المقام هو 10 باش تجيني القضيه. دونك هنا 5 زائد 6 زائد 1 كتعطيني 12 على 10 كتعطيني 1.2 كتسمى ليسبيرونس. هاد ليسبيرونس شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها انه هاد السيد اللي انا كنتيري 3 بول وكيحسب شحال كاينه من جوتون كي بورت لو نيميرو 2 il peut espérer 1,2. لا سيغنيفيكاسيون ديالها ça veut dire الا درت 100 تيراج في ان تيراج عنده 1,2 في 100 تيراج غادي يكون عنده 12 ريزولتا اللي فيهم النيميرو 2. فوالا 12 ريزولتا. دونك سي بحال بتقول il espère combien de numéro 2 un tirage de 3 boules. Il peut espérer plus qu'une boule, moins que 2 boules, c'est-à-dire 1,2. الصندوق فيه union contient 10 boules indiscernables au toucher, elle est en l'équipe probabilité, 5 boules blanches, 3 boules rouges et 2 boules vertes. Donc 5 blanches, 3 boules rouges et 2 boules vertes. Donc elle a donc les verts, on dirait bleu vert, ودوك لي بول روج غنديرهم بلو روج ولي بلونش نخليهم بيضين باش يبان لينا شويه. اش قالوا لينا اون تيغ او هازار سيمولتانيمون 4 بول. دونك ملي كنتيريو 4 بول دونك عندنا اوتوماتيكمون كاردينال ديال اوميغا ديالنا غنحطو هنايا كاردينال ديال اوميغا حطيتو هو سي. شحال عندي 10 وبغيت 4 دونك غادي نحسب سي 10 4 دونك غندير 10 شيفت طاق 4 طاق ايتيغال 210 حطيتو. Voilà. Premier événement, calculer la probabilité de l'événement A. Parmi les 4 boules tirées, une seule boule est verte. بغينا وحده تكون خضراء. دونك غادي نجبدو وحده خضراء وثلاثه الاخرين ما يكونوش خضرين. دونك غنديرو في بار. دونك وحده خضراء وثلاثه طيبين يعني ماشي خضرين. باي الوغ بغينا نحسبو كاردينال دو ا. وحده خضراء باش كديري خضر جوج باش كتريح واحد اي ثلاثه ماشي خضرين. شحال عندي مكره ماشي خضراء؟ عندي 8. دونك سي 8 3 وغنحسب هاد سي 8 3 غنحسبها هي الاولى. دونك 8 3 دونك 8 شيفت طاق 3 عطاتني 56 والاخرى جوج دونك نضربها في جوج دونك عطاتيني 112. المهم تحسبوا بشويه نتوما تحسبوا بالكالكيلاتريس. Donc P de A, c'est cardinal de A sur cardinal de oméga. كتعطيني 112 sur هذيك 210 ديال tout à l'heure. 112 تاك sur 210 تاك عطاتني 8 على 15 داكشي اللي بغا.
مزيان. B, parmi les 4 boules tirées, il y a exactement 3 boules de même couleur. Donc, B qui dit parmi les 4 boules tirées, il y a 3 boules de même couleur. Bon, هذه 3 boules de même couleur. واش يقدروا يكونوا 3 خضرين؟ لا، حيت عندي جوج. 3 حمرين، دونك غادي يكونوا عندي باغ اكزومبل 3 حمرين ووحده غنكتب ماشي حمراء. زوينه هذه ماشي حمراء كنجمع فيها بزاف. و يقدروا يكونوا 3 بيضين ووحده ماشي بيضاء، لان كنجبد انا 4 الكواري وهما بغاو 3 يكونوا دو ميم كولور. Donc s'ils veulent que 3 soient de même couleur, donc je vais prendre 3 rouges et une qui n'est pas rouge. Ou bien je vais prendre 3 blanches et une qui n'est pas blanche. Donc cardinal de B. 3 boules rouges parmi les 3 et une n'est pas rouge. Combien sont les boules qui ne sont pas rouges? غنحيدو 3 من 10 تبقى عندنا 7. Donc 6 là, hein. Et ou 3 boules blanches parmi les 5 et une boule qui n'est pas blanche parmi les 5 libres. Voilà. Donc je vais calculer avec ma calculatrice. Croyez-moi, ça c'est 1 fois 7. هادي غتعطيني 10 fois 5 50, donc غتعطيني 57. J'ai calculé un peu vite, mais pour vous, vous faites doucement s'il vous plaît, avec la calculatrice. Donc cardinal de B sur cardinal de l'oméga, 57 sur 210. Alors 57 sur 210, check. 57 sur 210, check. 19 على 70. داكشي اللي بغا. 19 على 70. Voilà. Voilà. 19 sur 70. Alors voilà, j'ai calculé mes deux événements, c'est bon. Maintenant, moi, où est-ce que je veux en revenir? Dans certains exercices de probabilité, quand on x, soit x, la variable aléatoire. Variable, c'est-à-dire quelque chose qui varie, mais qui varie d'une manière aléatoire. Qui a à chaque tirage associé le nombre de boules vertes tirées. Donc, حنا ملي كنجبدو مثلا 4 الكواري، هاد x كيشوف لينا شحال فيهم وحده خضراء. فهمت بأنه x, la variable aléatoire, qui a à chaque tirage associé le nombre de boules vertes tirées. دابا نتوما عندكم هنايا كتجبدوا 4 الكواري، واحد السيد كيشوف شحال من وحده خضراء. بيني وبينكم قولوا لي شحال تقدر تكون من وحده خضراء في هاد الكواري اللي غنتيريو. الوغ هاد لا بروميير كيستيون اللي غادي نديرو دابا حنا غادي نقلبوا على سكون ابيل x اوميغا. سي لي فالور possibles de x. يعني quelles sont les valeurs possibles de x. كتجبدوا 4 الكواري من هذا الصندوق، واحد السيد كيشوف شحال فيهم وحده خضراء، شحال تقدر تكون فيهم وحده خضراء. alors x peut être égal à 0، يعني حتى وحده ما خضراء، 0 boule verte. donc نقولوا 0 boule verte. voilà. ولا نقدروا نقولوا x est égal à 1، يعني غادي نجبدوا وحده خضراء وثلاثه ماشي خضرين. ولا x تيكال 2، يعني غادي نجبدوا جوج خضرين وجوج ماشي خضرين. هادشي اللي يمكن لينا. يعني هنايا راه ماشي شي حاجه جديده هاد لي فاريابل الياتوار، غير ليفينمون اوليو باش تكون عنده واحد السميه كيولي ان نومبر، وهاد لو نومبر il est bien sûr défini à l'avance. x c'est la variable aléatoire qui associe à chaque événement le nombre de boules vertes qu'il peut y avoir dedans. Il peut y avoir 0 boule verte, il peut y avoir une boule verte ou 2 boules vertes. Alors d'abord هنايا مثلا بغيت قال لك montrer que p de x égale 2 est égal à 2/5. Donc غنمشي نحسب انا p de x égale à 2. Alors هاد x est égal à 2. شنو هي x est égal à 2؟ غنمشي نفهمها، ماشي غادي نقلب x est égal à 2 يعني جوج كواري خضرين، وبيان سور انا كنجبد 4، دونك جوج خضرين وجوج ماشي خضرين. الوغ جوج خضرين غادي نكتب ديريكتومون شحال عندي بكره خضراء، بغيت جوج خضرين، الكاردينال ديالها جوج خضرين، عندي جوج وغنجبد جوج. وشحال عندي من كره كي ني با فيرت، عندي 8 وغنجبد جوج، لان عندي جوج كواري خضرين دو بول فيرت اي 8 كي نسون با فيرت سور لو 210. الوغ غنمشي نحسب هاد سي 8 جوج، 8 ان سي ار 2 كتعطيني 28 فوا 1، دونك كتعطيني 28 سور 210. 28 sur 210 عطاتني 2 sur 15، داكشي اللي بغاو خرجت ليا 2 sur 15. لاحظوا بانهم كيعطوني لي ريزولتا لان داكشي كيكون شويه بشكل. Alors, les variables aléatoires. Les variables aléatoires, on peut vous demander deux choses. Alors, quand vous avez une variable aléatoire, on vous demande ce qu'on appelle x oméga. C'est les valeurs possibles de x. Il faut toujours les justifier. Nous disons maintenant x est égal à 0, اشنو معنيتها. X est égal à 1, اشنو معنيتها.
x est égal à 2 شنو معناتها بحال كي درت في هذا ليكزامبل كنخليو لي ملي بارونتيز بحال دي زيفينمون شويه كيطلبوا لينا واحد الحاجه واحد لو مو جديد بالنسبه لينا كيقول لنا لا لوا دو probabilité de x اشنو معنيت لوا دو probabilité de x هو تحسب ليا لا probabilité de chaque valeur possible حيت كتكون انت افون درتي لي فالور بوسيبل شنو هي لا لوا دو probabilité de x هو خصك تحسب ليا دابا الا كان عندك 0 1 2 حسب ليا بي دو x ايكال 0 حسب ليا بي دو x ايكال 1 وخصك تحسب بي دو x ايكال 2 بطبيعه الحال باش تحسبها ماشي شي عجبك خصك تفهمها تحط شنو معنيت هادي اشنو معنيت x ايكال 1 اشنو معنيت x ايكال 2 في كل اكزرسيس ومن بعد كتجمع ليا هادشي في واحد لو طابلو واحد البتي طابلو صغيور كتكتب ليا x i c'est-à-dire les valeurs que peut prendre x اللي هي 0 هنايا 1 2 و بي اي شنو هما لي بروبابيليتي اللي لقيتي وخاص توجور الله يرضي عليك هاد لا سوم ديال هادو لا سوم دوا فير ايكال 1 خاصها تكون دوا تيتر ايكال 1 فوالا دونك حنا مثلا في ليكزارسيس ديالنا قالوا لنا ديتيرميني لا لوا دو بروبابيليتي دو لا فاريابل اكس الوغ حنا حسبنا بي دو اكس ايكال 2 لا لوا ديال فاريابل اكس وخصني نحسب البروبابيليتي دو توت لي فالور دونك انا غنمشي نحسب بي دو اكس ايكال 1 بي دو اكس ايكال 1 يعني une seule boule verte ايوا هذيك une seule boule verte حسبتها قبيله راه هي بي دو ا كنت حسبتها هي بي دو ا اللي خرجت لي 8 على 15 واخا غنمشي نحسب بي دو اكس ايكال 0 شنو هي بي دو اكس ايكال 0 aucune boule verte يعني aucune boule ني verte حتى وحده ما خضراء شحال عندي من كواري اللي ماشي خضرين عندي 8 غادي نجبد 4 من 8 اعلى 210 اللي كانت عندي هاد سي 8 4 غنمشي نحسبها حتى هي 8 شيفت ان سي ان 4 غتعطيني 70 على 210 ثقوا بيا غتعطيني 1 على 3 ومن بعد غنجمع هادشي فواحد الطابلو نقدر نخلي ليه نفس المقام غندير اكس اي بي اي لي فالور بوسيبل عندي هما 0 1 2 شحال خرج ليا في 0 خرج ليا 1 على 3 نقدر نخلي نفس المقام غندير على 15 باش تجيني القضيه زوينه دونك غادي نضرب هنا على 15 غندير 5 على 15 واحد شحال خرج ليا فيها واحد لقيت فيها 8 على 15 وجوج لقيت فيها جوج على 15 الا جمعت هادو علاش خليت نفس المقام باش يجينا قضيه ساهله سي جو في لا سوم كتعطيني وكتجي واحد لا كيسيون في الاخر سميتها ليسبيرونس ماتيماتيك دون فاريابل الياتوار اللي هي سميتها بحقها لا موين في ستاتيستيك اللي قراو ستاتيستيك في سانكيام بون الوغ ليسبيرونس ماتيماتيك اسبيرونس ماتيماتيك دو اكس كنديرو هذا في هذا بلوس هذا في هذا بحال كنحسبوا لا موين بونديري بلوس هذا في هذا وعنده واحد المعنى ديالو عنده واحد المعنى كتعطيني 8 زائد 4 دونك هي 12 على 15 كتسمى ليسبيرونس دو لا فاريابل دونك فوالا زعمنا شويه ثاني زربنا عليكم وهذا سي تاني اكزرسيس ونورمالمون الا اختزلت هنا بثلاثه غنلقى 4 على 5 وراه هي اللي بغاو دونك هذا الاكزرسيس هذا سي تاني اكزرسيس باك انا درتو كله هاد الفاريابل الياتوار نزعم فيها شويه خصني نفهمها وسي بون ماشي شي حاجه ماشي شي عجب اوكي فوالا